جابوا الباك حرقوا لنا البلاد خو. لا لهبت يا خو. شعلت شعلت. لا سيدهم يحيى. هاي اللي حرقوا نخله في سيدي يحيى. جاو les pompiers ليك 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 جايين هم جايين. ناس هي تهرب يا خو ليك دخان ليك. ممتين ذا تاع سيد شعلت على بالك. خا. شعلت سيدكم يحيى. لهبت السيد شعل بيتزيريا. يا السلام عليكم خوتي، هم ليك حرقوا نخله في سيدي يحيى. ليك ليك يا خو ليك. اطيح الناس يا رب. طيح. دوك تحرقتين دا ماك تشوف. هاي ليك تاع ال deuxième fois. هاي ليك بيبنا ويطيح. السلام عليكم خوتي، هاي ليك deuxième fois عاد تشعلت في سيدي يحيى. كانوا يديفيلي وشعلوها. هاي ليك.